مش عايزه حد هتخسروا ال 200 جنيه اهي. هلو ازيكم عاملين ايه؟ فيديو النهارده بقى تعالوا نشوفوا رد فعل الولاد ايه على ال 200 جنيه دي اللي هنعمل تحدي، واللي هيكسب التحدي ولا هياخد ال 200 جنيه دول. التحدي ده حلو جدا، فيلا بينا نشوفه. ما تبعنا بيلعبوا اهم. هلو بتعملوا ايه؟ بتلعبوا ايه؟ شايفين جي 200 جنيه تحدي النهارده. نو لا استنوا لما نشوف التحدي الاول. اللي هيكسب هياخد ال 200 جنيه دي اهي، 200 جنيه. طب يلا هنقول التحدي ايه وانتوا ركزوا كده معايا وايه عشان تشوفوا التحدي بالراحه. هعمل ايه؟ على راس عرفت عباره عن ايه. ابقى انا اول حاجه دلوقتي هنعمل ايه؟ مش هنتكلم خالص. اي حاجه لو اتكلمتي خلاص المفروض التحدي ده ما تتكلميش، حتى لو حاجه عزيزه عليكي حاسه ان هي مثلا مش هتاخديها هتروح ولا كده، الحاجات دي كلها برضو ما تتكلميش. اتفقنا؟ ريجي اول حاجه العجله دي انا حاسه ان انتوا بتلعبوا بيها كتير جدا، فانا هشيلها خالص. هشيلها خالص. انا العجله دي لا مش عايزه حد هتخسروا ال 200 جنيه اهي. يبقى الجي اول حاجه هتطلع كده بره، وكمان هنشيلها خالص في الفرندا ومش هتاخدوها. ايه تاني يا نسمة؟ تعالوا اوعى حد يتكلم، اللي هيتكلم هيخسر. ده برضو بتمسكوه كتير جدا. محدش يتكلم. هتخسروا. ده هنبتدي برضو ان ايه مكة في ايه؟ ده برضو اهو هنبتدي ان احنا نقفله. اوعي يا ماما خالص. اوعوا حد يتكلم هتخسروا. ده برضو هنبتدي ان احنا كده، ده هنعمله كده اهو ايقاف التشغيل زي ما انتوا شايفين، وهيتشال فوق الدولاب في النيش. يلا تعالوا كمان في يلا ال 200 جنيه اهي. يلا تعالوا يلا على المطبخ عشان نكمل خليكوا ثابتين. اللي هيكسب هنقسم ال 200 جنيه عليكم انتوا التلاته. ما انا مش معقول يعني هدي كل واحد 200 جنيه. التلاجة ممكن اخد حاجه كده، دي ازازه ميه ساقعه احطها في قفاكوا، واللي هيعمل هيخسر. يلا اهي. لفي افتحي كده التيشيرت. اتكلمت. لفي ارفعي كده. اهي. اوعي تتكلمي. زين انت كده خسرت. عشان بتضحك، وكده برضه هحطها لك في قفاك. انت اصلا خسرت. يلا فاضل لنا تحدي واحد. اقعدوا كده على الكنبه. ده اخر لا يا بابا انت كده خسرت عشان اتكلمت، انت كده بره اللعبه. بس اقعد معانا. الفرشه دي تمام. امزحي كده عشان انتوا عارفين رجلي وجعاني مش هقدر اودي. الفرشه دي بقى هنعمل ايه؟ واحد يقعد. يلا هاتشي رجلك هنا يا فريده. لو ضحكتي هتخسري. ايوه. شايفاكي والله، شايفاكي ماشي. يلا فريده كسبت. يلا مكة اقعدي كملي.
بصي مش هتضحكي يعني؟ وكوكا كمان كسبت. ال 200 جنيه دي من فريده ومكه، 100 وفريده 100 ومكه 100. كده زين كده خسران، بس هيقعد يحط. يلا زين حط رجلك. اتكلمي كوكا عايزه في ايه وانت هتفضلي فرحانين؟ يلا. انا كسبت.